عدد المرات كنقول اودي بشر اللي خبيث وبنادم اللي ناقص خصني نجنب منه، وكنلقى راسي غير محطوط فيه، ما عرفت علاش. بنادم اللي قبيح سبحان الله العظيم كيخرج غير في عودي. شحال من واحد كنجنب منه كنقول اودي هاد بنادم هذايا ما صالحليش خصني نجنب منه، تلقى راسي ملقي معاه في شي plan بوحدو. هذا هو المشكل اللي كنطيح فيه. المهم كاين جوج الانواع اخوتي، دابا عرفت جوج الحوايج كاين المشاكل اللي كيهرب منه وهي كتقلب عليه، وكاين اللي كيقلب على المشاكل وهي كتهرب منه. هذا صراحة هذا جوج بلانات، هذا ما اكتشفت انا بعدك في هذه الحياة هذه. المهم كيقول المثل اللي خرج من الدنيا ما خرج من العقايد ديالها. الله يسلك الامور على خير للجميع اخوتي. ها هما كاين شي نوع اخوتي كيديروا المشاكل بيدهم، كينصبوا على واحد اخر، كيبغي يبينوا اخر اللي قبيح، حيت هما كيبغيو يغطوا على راسهم. هاد النوع هذا بزاف، بحال ديك المثل كيدير المائدة وينصب لواحد اخر. والله يهدي ما خلق، وتحياتي للجميع، الله يدير شي تاويل الخير.